بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا عندنا واحد ال tapis، غدوة إن شاء الله نصولديوه لكم خوتي، كاين واحد 70 حبة، غدوة إن شاء الله بإذن الله نصولديوه كاع لخاوتنا. غدوة إن شاء الله نصولدي لكم هذا ال tapis خوتي. مرحبا بكم خوتي، طلعوا معنا. عندنا واحد 70 حبة، واحد 80 ولا 90 هكا، 90 حبة خوتي، من الكبيرة من الكبير. ها de 80 à 80 خوتي، ماشي خسارة فيكم. شحال كان يدير هذا حسين؟ 340 الف من الكبير، 340. هاو خوتي اللي كاين 340. ها هو، ها هذا كاع كاين بال sandelé ثاني. اللي فيها les sandelés. ها شوفوا خوتي، هذه الصغيرة اللي فيها les sandelés. الصغيرة اللي فيها هذه 340 خوتي. بارطاجيو لنا ال live خوتي الله يحفظكم. تاع بيكاسو هذه، زيد هذه الصغيرة بال sandelé خوتي، هذه 340 ثاني. هذه زيدنا بال sandelé باش تحسبها انا 300 بال sandelé. كاين واحد 10 حبات بال sandelé. ارحي خوتي، اروحوا ترحيوا اللوز. هاي السلعة، سلعه ما شاء الله، سلعه مريقله. هذه جاية صغيرة شوية خوتي، يا هذه جات شوية صغيرة، هذه جات شوية صغيرة بصح مريقله مريقله، شابه شابه. 340 باطل. واللي بال sandelé كاين واحد 10 حبات 300 الف. هاي خوتي باش نكونوا صراحة معاكم، بارطاجيو لنا ال live. هاي هذه شوية صغيرة 340. ارحي اللوز خوتي تاع 520، مازال واحد 10 حبات. هاهم تاع 200 الف، مازالتنا واحد 20 حبه ولا 30 هكذا حسين. زيد كوزينه salle de bain. salle de bain تاع بيلا. ما تقول السومه حسين ما يحبش عليا صح. زيد واش عندنا خوتي؟ بارطاجيو لنا ال live خوتي، بارك الله فيكم. دخلت سلعه شابه اليوم. غدوه الجمعة جمعه مباركة فاتحين، غدوه الجمعة جمعه مباركة فاتحين. هذه خوتي تاع المرحاض 3 pièces، شابه مريقله ما شاء الله، شابه مريقله ما شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم خوتي. بارطاجيو لنا ال live الله يجازيكم. اكم الله يبارك، طلعتوا اليوم خوتي، اكو طلعتوا معانا. ال jeté فاتحين، مول الجمعة فاتحين، سما غدوه ليلة الشيخ حسين، ممكن السبت رمضان ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله. مرحبا به، اللهم بلغنا رمضان. خوتي تاع 440 مازالت، هاي تاع 440 الف، de 80 80، de 80 80 كاين. اللي يسحق tapis غدوه كاين، اللي يحب ال solde تاع 840 اللي درناها دوكا كاين. المهم مرحبا بكم. هذه الكبيرة 440 الف، 440. هاي ادوا واش تحبوا خوتي، تحبوا تدوا ال solde، تحبوا تدوا هذه الجديدة 340 440 كاين. المهم mélanger les couleurs، ال couloir ما هذا واش بقى لنا هكذا. هذا ال rond ما فيش واسمه، ها ماشي حاجة خوتي. الخمسة والربعه مازال حسين، 5 و4. ها شباب rond شباب، اللي عنده ال clair يجيه ال noir هذا ال foncé شباب صح. تاع الكوزينة هذه تاع 140 كاين، كاينه 140 الف كاين. مرحبا بكم خوتي، غدوه نحلوا مول الجمعة، غدوه مول الجمعة فاتحة. واش قلت لي؟ كاينه وحده نسات porte-monnaie فيه douzaine في carte nationale، كاينه وحده نسات porte-monnaie تاعها، كاين douzaine كاين la carte nationale. ارواح ديه، ارواح غدوه ان شاء الله ديه. هذه تاع الصلاة، زربيه تاع الصلاة تاع العرايس 150، 150 سلعه لوز، سلعه ما شاء الله brillant خوتي. هاي تاع العرايس، عرايس مريقله مريقله شابه شابه بزاف، 150 برك. روح حسب لهم 145 حسين، مريقله 145، 145. هاي argent argent 5000 من عندنا. البيبونات خلاص وحسين عجبوهم، في رمضان نجيبوا لهم منهم. يجوا في رمضان حسين، ماشي كي يجوا في رمضان. قول والله خوتي les panneaux دخلوا اليوم سلعه rideau شباب، rideau شباب دخلنا، rideau ما شاء الله، rideau شباب. deux panneaux ب 150، deux panneaux ب 150 كاين وشباب خوتي brillant فاني. ها deux panneaux ب 150 الف، les couleurs مريقلين. ها زوج les panneaux 150. غلافه كراسة مكاش، غلافه كراسة مكاش. والله سمحوا لنا ما جبنا لكمش منهم. روعه. تخدموا في رمضان؟ نخدموا ان شاء الله في رمضان، بصح اليومين الاولى ولا 3 ايام ما نغلقوا. 3 jours الاولى غالقين ال marron، 3 jours الاولى تاع رمضان غالق. خوتي والله ما بارطاجيتو الفيديو، يرحم باباكم بارطاجيو، يرحم باباكم بارطاجيو لنا الفيديو، يرحم باباكم. زيد. هذا. هذا شباب حسين، هذا شباب بزاف. هذا باش شحال دير له حسين؟ 110، 110 mille. هذا 110 mille. شباب rideau، شباب خوتي، rideau شباب، 110,000. شتو شت هذا 110 mille. ها هذا 110 mille. تاع الموجه. تاع الموجه، وكاين تاع الورده 110. واللي حسين اللي يدي عليك زوج هذايا 210,000، اللي يدي زوج 210. 105000 الواحد. 105,000 اللي يدي زوج 210. بارطاجيونا خوتي، سلعه لوز والسومه مريقله، سلعه لوز والسومه مريقله. بيض في بيض، ال rose، ال gris، كامل les couleurs موجودين. السومه هذا؟ 100، 110 في الحبه، اللي يدي زوج كلها. 210، 110. هذا. سومه مريقله، سومه ما شاء الله. خوتي بارطاجيو لنا الله يحفظكم. المحل ريدوات تاع اطفال كاين، المحل تاعنا اللي ما يعرفوش، بليده ولادي عيش حي وجله دخل سوق النور. بليده ولادي عيش حي وجله دخل سوق النور. مرحبا بكم كامل. سلعه لوز خوتي، سلعه لوز، سلعه لوز ما شاء الله. ها هو ال gris، ها هو اسمه. غدوه ان شاء الله مول الجمعة تصيبوه مريقل، الحانوت تصيبوه مريقل باذن الرحمن. الحانوت مول الجمعة تصيبوه مريقل باذن الله. ولا لا لا حسين؟ ما شاء الله هذا ال rideau. تصيبوه مريقل باذن الرحمن. ال housse تاع بلاصة وزوج كاين، housse تاع بلاصة وزوج كاين. خوتي زيدوا طلعوا معانا. حنا شحال عندنا من clients في ال page يا حسين؟ ربي يعني. الله يبارك. بصح علاه يطلعوا غير 1000 حسين؟ علاه ما يطلعوش كاع؟ كل واحد يبصر كاع يشوفوا. ومن بعد يشوفوا حسين. في وقت واحد يتلاقى. ماشي في وقت واحد صح؟ إيه، كاع. هكذا rideau كوزينه خوتي شباب تاع الاناناس، شباب كبيرة من الكبير، يجي باب وتاقه. ايه 70,000 حسين، 70,000 برك. ها مقسوم. إيه، على زوج. على زوج، فيه ال brillant، ها مريقل مريقل. على زوج. مريقل، فيه ال cache-rideau تاعو ب70,000، فيه ال cache-rideau تاعو ب70 وفيه الالوان. هذا كريفات. الاناناس شحال يدير حسين؟ غالية. قول والله غاليه. ها هي هذا اللون. زيد هذا. المهم كاين الالوان، الاحمر. هذا حمراء. الاحمر مليح، الاحمر حسين. باه. الاحمر مليقل. الموف كاع يجوا شابين في الكوزينه. الكوزينة كاع مريقله. مرحبا بكم خوتي، بارطاجيونا ال live الله يجازيكم. وغدوه نحلو، غدوه نحلو، غدوه ان شاء الله مول الجمعة نحلو. هذا ال panneau العريض. هذا ال panneau العريض، panneau العريض تاع 120. قلتي 120. ايه فيه 100. فيها 100. فيها 100 البالا. ايه les panneaux شحال فيهم عرض؟ متر متر. عندنا تاع 2 mètres 80 كاين 240 الف يدير 240 الف. او خوتي هذه كاين بالا وحده حسينه. بالا وحده. بالا وحده، بصح الاخر كاين اللي كالعاده. هذا خوتي 2 متر 40، 120 الف، مريقل تاع صالون. هذا شباب شباب خوتي، مريقل مريقل. 2 مترات ونص، ايه 2 مترات كالعاده. من العريض يجي مريقل حسين. deux panneaux في التاقه يجي هاي. ماشي motif واحد، لا لا حسين. كل واحد motif و. الله اعلم، كل واحد motif. المهم حط لهم اللي هي، خليهم يخيروا ها. هذا ال marron. خليهم يخيروا حسين. اليوم راني نشوف في الظلمة في واسمه حسين. لا. ال batterie بالك ولا ناني غا طلع كاع. كاع. ايه هكا راني نشوف مليح. خوتي بارطاجيو، طلعوا 1000 خوتي، راكم 1000 معانا الله يبارك. 1000 كاع بارطاجيونا الله يحفظكم، والله غير بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. مرحبا بكم خوتي تاع Alger، مرحبا بكم. هذا شباب، هذا هاو تاع العنب، محفر بالعنب خوتي. هذا تاع كوزينه في العنب حسين. كيف هذا عنب هذا؟ هذا عنب لو شنو؟ اه. عنب. إيه. بصح يجي العنب في الصالون حسين. شغل دار وقيله. قول والله خلاك شي حل. خاوتي بارطاجيو لنا ال live بصح والهنا ان شاء الله ان شاء الله. بارك الله فيك تي ثاني بالصحة والهنا. هاي خوتي دار فيه شباب شباب مريقل مريقل، هذا مريقل، هذا مريقل باذن الله. ندور مليح حسين نجي منا. خوتي بارطاجيو لنا ال live، وكاين ال rideau اليوم، كاين ال rideau تاع العيد تاع رمضان ان شاء الله، تاع رمضان ان شاء الله كاين. هذا تاع 90,000 دخلنا، هذا تاع 90,000 دخل، هذا تاع 90,000 وكاين 90,000. علاش شحال درنا له؟ ايه 2,5 متر هذا، هذا من العريض. ها اللي يحب ال rideau التحتاني كاين 90,000 برك، 90,000 فقط. هام les couleurs خوتي، فيه الابيض، فيه ال gris، فيه ال marron، فيه ال marron، واش فيه ثاني؟ ال beige، ال rose، كاع les couleurs شابين، كامل les couleurs كاينين. صح اللي حب يدير les panneaux، هذا قذيفة الهواء اللي حب يدير les panneaux. هذا تاع 90,000 حسين، هذا 2 ب180 اللي حب يدير les panneaux. هذا او كاين يبان او بعيد شوية عليا بصح يبان، يبان يبان مليح ويبان. هاو خوتي 90,000 2 ب180. اللي عنده طاقة صغيرة يدي حبه، اللي عنده زوج يدي، اللي عنده كبيرة يدي زوج. كاين ال gris، ال gris هذا ها ال blanc، ال blanc تاعو و blanc cassé. مازال ال capucine، capucine ثاني مازالت. شوف خلاص كابوتشينو مليحة حسين. مرحبا بكم خوتنا، بارطاجيونا غير live معاكم الله يجازيكم. دوك واش مازالنا؟ كاين rideau خير ربي، rideau الله يبارك خوتي. ال rideau كوزينه تاع 70 و80 كاين، الكبير والصغير موجود، في زوج كاين خوتي، في زوج موجود. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم، مرحبا بكم خوتي. ها خوتي هذا شحال قلنا؟ هذا 70، هذا 70 والكبير تاعو 80. هذا من الطويل، هذا 80,000 خوتي. المهم كاين تاع 70,000. هذا 80. شوف اي تشوف les couleurs. هذا اللون كاين في ال rose، ال rose تاعو، ال gris تاعو ثاني كاين، ال grenat، ال grenat تاعو ثاني كاين. هذوك هما كاع les couleurs، هذو هما فيه قصير، فيه برا جبنا قصير. هذا حسن، هذا الطويل 80 والصغير 70، والصغير 70,000. صح كاين تاع 40,000 ثاني كاين تاع كوزينه 40. المهم اللي خصو كوزينه، اللي عنده 40,000 يشري، اللي عنده 50,000 يشري، اللي عنده 70,000 يشري، المهم كاع كاين. مرحبا بكم كامل خوتي، مرحبا بكم كامل، مرحبا بكم كامل خوتي كامل، مرحبا بكم. هاو تاع 40، هاو تاع 40 خوتي، شباب شباب تاع 40 ثاني خوتي، شباب شباب بزاف. 40,000 مريقل، ماشي سمتو حسين. ماشي سمتو، كاين باش هذه rouge brique، وريتو rouge brique كيفاش دايرة؟ شابه rouge brique ثاني. هذه الروج اللي خليناها. ايه هذو هما، هذو هما خلاص. ما كاينش les couleurs فتح لهم حسين. باينة. هذا دير له كاع 40 حسين. هذا اللي كيدي كاع 40,000. ايه اللي كيدي كاع 40,000. هذا غدوه ان شاء الله ماشي 50، 40,000. rideau لل hall دير كذا كلش كاين، ها كامل كاينين، كامل كاينين. هذا 40. المهم راه وقعت 40,000، 40,000 كاين. ها خوتي خيروا الله يبارك منه، الله يبارك. ايش ها يجوا لل hall حسين هذو؟ لا لا، ولا للكوزينه ثاني يجيو؟ لا لا حسين normal، وين درتيهم normal. مرحبا بكم، وين درتوهم يجيو باذن الله. هذا خلينا منه، هذاك ما حلينا. هذا ما راحش. هذاك ثاني، هذا تاع 120. 120 هذا. تاع كيما الاخر. لا لا، مش كيما الاخر، هذا اللي يجي كاع كيف كيف. إيه، هذا حلينا تاع حلينا تاع 120. كاين واحد باله واحدة اخرى، زيد غدوه ان شاء الله نفتحوها. 120. ايه. ان شاء الله مازالوا les panneaux. les panneaux كيفاش دايرين؟ هذا تاع 280 موجود. 280. Les panneaux مازالوا حسين؟ les panneaux كاين هم كامل. les panneaux دير لهم كاع 170 حسين. هذا. تاع 170، هذا العريض. هذا 200. هذا 240 الف. في العريض. هذا 240. اه فيه باب. هذا 240. ديري. هذا 200، اللي حب العريض كاين خوتي يا. هذا بليبر هذا. ايه، بليبر وعريض تاع القذيفه. كاين هذا. هذاك كاع 170 حسين. les panneaux كاين les modèles. هذا. هذا 170 الف خوتي، هذو les panneaux تاع 170. هذا في الجيب. هذو les panneaux تاع 170 الف. ال jeté خلصت لنا حسين. اه ال jeté خلاص. ال jeté اللي خلصت jeté لنا. ما كاين. les panneaux المهم كاع 170، كاين les modèles، كاين هذا 200. هذا 200. هذا 200 الف. ما كاين تاع واش شباب هذا. وين راه؟ 170. تاع 170 ثاني شباب هذا، ها 170 deux panneaux، deux panneaux ب 170. هام les couleurs تاوعو. هذا ال blanc. هذا ثاني، ها هذا ثاني، هذا الاولى 200 الف حسين. هذاك اللي 200. هذا الاولى 200 الف، الاولى يعرفوا له. خوتي بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمنوا، بارطاجيونا غير هذا الفيديو، الله يحفظكم خوتي، بارك الله فيكم. غدوه ان شاء الله باذن الله فاتحين خوتي مول الجمعه، مرحبا بكم. اللي حوست rideau تاع دراري وكاين تاع 90,000 او كاين هنايا les couleurs كامل كاينين. بارك الله فيكم خوتنا، الله يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله.